بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. بالنسبة للمصلحة ديال التعمير ديال مدينة الدار البيضاء، الشقين اللي كاين فيها، الشق الأول المتعلق بكل ما هو تدبير يومي ديال الملفات ديال التعمير، ديال الرخص، ديال رخص السكن، الرخص الكبرى اللي كتعلق بالتعمير، وكاين الشق الثاني اللي كيتعقل بالإسكان. هادو جوج ديال القطاعات اللي داخلين في الاختصاص ديال القطاع ديال التعمير. كاين واحد الشق الثالث اللي كنظن ان هو الاهم بالنسبه لهذه المصلحه، اللي هو التصاميم والتهيئه وكذلك تعمير المدينه، لانه ملي كنشوفوا اي مدينه كانت في العالم ولا بد ما كيكون عندها مصلحه اللي كتكون كتفكر في التعمير ديال والتهيئه ديال المدينه. فبالنسبه للمدينه ديال الدار البيضاء عندها الوكاله الحضريه اللي كتكلف بتهيئه الوثائق العمرانيه والوثائق اللي متعلقه بالتعمير، ولكن التصور كيبقى تصور مشترك ما بين المتدخلين في هذا القطاع، لانه اليوم حنا كنعرفوا انه مدينه الدار البيضاء تعد من 5 المدن الكبرى في افريقيا، ولها واحد النمو كبير، وعدد ديال الساكنه ديالها يتجاوز 4 ملايين نسمه. فلازم ان النمو ديالها والمعمار ديالها والتعمير ديالها يواكب هذا التطور هذا النمو الكبير اللي كتمشي فيه المدينه. فلازم المصلحه اللي مكلفه بالتعمير والمصالح كلها، سواء كانت تابعه للسكنه او لا تابعه للداخليه او لا تابعه للجماعه ديال الدار البيضاء، يكون عندها واحد التفكير مشترك، لانه المرافق كلها اللي كدار اليوم داخل مدينه الدار البيضاء كيكون عندها واحد الاساس اللي كيكون مبني على دراسات اللي كتكون استباقيه. والنقطة الأساسية بعدا اللي هي الانطلاقة اللي يمكننا نعتمدها هو الخطاب ديال صاحب الجلالة. صاحب الجلالة في إطار الاستثمار ينادي بتبسيط المساطير ومد يد المساعدة للمستثمرين، لأنه اليوم احنا ملي كنتكلموا على الاستثمار، إلا كان المشروع غادي ياخذ واحد الوقت كبير فالاستثمار ما كيبقاش عنده الجدوى، وحتى هذاك المستثمر كيولي عنده معاناة مع الإدارة المكلفة بالترخيص. فبالنسبة لنا احنا اليوم في المصلحة ديال التعمير، الهدف ديالنا الأسمى وهو تبسيط المساطير وتسهيل ما أمكن للمستثمر باش ياخذ الرخص ديالو في واحد الوقت اللي يكون وجيز، لأنه الأساس من رقمنة هذا القطاع وقطاعات أخرى هي تبسيط المساطير، وتجنب ان المستثمر يبقى كيمشي ويجي للاداره صباح مساء، كيبقى عبر الوسائل الرقميه كيتعالجوا الملفات. وفي واحد الوقت حنا اللي كنحاولوا نسعوا له وهو نقص ما امكن في هذاك الوقت اللي كياخذوا الملف من تاريخ الوضوع ديالو للترخيص الى تاريخ ديال الخروج ديال الرخصه. وهذا كله كيدخل في اطار تشجيع الاستثمار، لانه ملي كنتكلموا على الاستثمار كنتكلموا على فرص الشغل، كنتكلموا على البطاله، كنتكلموا على محاربه البطاله، كنتكلموا على واحد العدد ديال الامور. لان الاستثمار اليوم هو اللي كيخلق لك ثروه، هو اللي كيخلق لك فرص الشغل، هو اللي كيخلق لك واحد العدد ديال الامكانات اللي كيمكن لها انها تزيد بالمدينه وبالبلد للامام. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك باش توصلوا بالاخبار الحصريه ديال موقع كازاوي.